والبالاصل طائفي خلي يسال امه شعب. وانعل ابو الطائفي لا ابو الجابه. وين مثلت العراق خارج العراق؟ والله لحد قبل شهر كان اكو مهرجان في لبنان، في جنوب لبنان، في صيدا والنبطيه، استمر اكثر من 3 ايام. مهرجان حمل عنوان مهرجان الوطن العربي للابداع، تلاقح الثقافات، جو من عده بلدان من الخليج وايضا من كل بلدان، اغلب يعني جل مو كل بلداننا العربية، ممثلين شعراء ومثقفين وهكذا. فمهرجان ادرته، كنت اني ادير المهرجان على المنصة. عرافه، بعنوان عرافه الحفل. نعم. جميل. نعم. ما قرأت قصيدة؟ على اساس ما اقرا، على اساس ما اقرا، انا من يعني ما اجمع بين شيئين، من اليوم المهمة موكله الي مقدم برنامج، ما اسوي هاي الامور او اني عريف، فبس توازيت. احد الاخوة قرأ قصيدة تناول بها وطني بشكل ما يليق بوطني. نعم، هو مو عراقي، بس تناول الوطن، يمر على العراق باثناء بابياته بمفهومه هو، وهو غلطان. شلون والله مثلا؟ يعني كانت لا تخلو من طائفية، وانا هذا الطائفي اتخبل من يعني قصدك انه هو يتخيل انه العراق طائفي، البلد طائفي وكذا وكذا. فاني يعني عدو اللدود، اموت منه. يعني اغلط على الطائفي حتى بالشعر. فعندي قصيدة اقول: اللي يشمت بمبتلى هم ينشوي بناره. ترى احنا ابتلينا باشياء ما يعني منها من بينها الطائفية، ومرت وولت ان شاء الله قلعه على قولة العرب، بعد لا ترجع. اللي يشمت بمبتلى هم ينشوي بناره، ناعور طبع الوقت والدنيا دواره، يتخزى من البري كل من اخذ ثاره، والما قدر على الكرم ما يعلم مقداره. اي بالله. اللي ينمدح يفترض اخلاقه هي السبب، وابن الحلال الحجب تربيته يحكي بأدب، يكرم السامع بعض الامراض صوت النسب. الله. والبالاصل طائفي خلي يسال امه شعب. كل من يدوس الورد معيوب اللي يبجله، اللي يحصد اخضر عمر من جل نذل من جله، اليولي اعزل ابد ما يمتلك مرجله، الغدر عار وعمى بعين العلي سجله. الله الله. شاعر فدية الوطن بطيافه وترابه، واحكيها لو من صدق داستني ذبابة، امدح كريم الفعل وامثاله واصحابه، وانعل ابو الطائفي لا ابو الجابه. اغوص وغيري بالعز طائفي، عراقي وكل شي حاتم طائفي. اغوص وغيري بالعز طائفية، عراقي وكل شي حاتم طائفية، حشاني من اللي يدور طائفية، انا مأصل هذاك بلاوي. الله. بسلامتك. الله. وبسلامة العراق. الله يعزك الله. عسى الله يدوم العراق ان شاء الله. امين. امين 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 يا رب العالمين.